الله يسعد صباحكم وجميع أوقاتكم. كانت في مسابقة في مجلس النشام الأدبي بقيادة الشاعر صالح بن سيمر المطرفي الهذلي. كان المسابقة في شعر النظم مجاراة الشاعر عبد الهادي العرق المري. عبد الهادي العرق طرح 10 أبيات، والمجاراة تكون للعشر الأبيات ب10 أبيات أخرى. كنا والله واجدين شعار ما هم سهلين، شعار هذيل وشعار سليم وشعار عتيبة وشعار حرب وشعار جهينة وشعار يام وشعار قحطان وشعار جميع القبائل الجزيرة العربية. وأنا أعود من جيز حزمة. وكان الوقت المسموح به للمجاراة ساعتين، من الساعة 3 إلى الساعة 5 العصر. نزلت القصيدة طوال الأعمار وغنيت وقلت: بسم الله اللي باسمه أبدأ بالجديد من الجديد، بديت نظم الدائرات الشاردة نظم السلوك، يالله بعون منك عاونا وحقق ما نريد، أنت القدير المقتدر وأنت المجيب المندعوك. وروحت عصرية تدجر على حس النشيد، ما فات طيب عرق طيب عرق ولا ما ناخوك، سلام ما كوثر حمام الورق يخضر الجريد، على النشامة كل سيد وجيد ومحنك وصوك، سمح المثايل سمح والدين النصيحة للضديد، والذل ما نجي الحباري والعبيد من الملوك ولا دمي، أما كتب في اللوح لا يمكن يحيد، يدرك سبب يترك نشب عمسي اللريا والشكوك. الله خلق الإنسان في الدنيا يفيد ويستفيد، مالك ورا طرد المقفي والحبايل والشروك. الله جمعنا والجماعة قوة وراي سديد، على التناصح والتناهي يا معوجة الحنوك. واختامها منظومة محشومة بثياب عيد، والعرق طيب عرق وانا هنا لا فضفوك. سلامتك.